إذا حلفهم حدا نهجده فيه أنت هاي بلاد نواس لكم معقول عد خلك عد حق سي بدون قول لا يبلاد نواس بدون قول لا بدون قول لا دعمو عد حقي تبلا الله حق رفيق حق سلسة أنا استشهد أول إطلاع كل يوم أي حاسب إن ده توركو ولا مرد علينا ما تجرشتو وأنت مو تقدايسي ونحن أرمو زي زاربسي بتقرنيا مرسي بكايوس أنت أحياء كنوس كسف عكايو أي كردا كايو ترفض الخاون كموزلي مش وأنت هقدر كتايا وأنت هقدر دون ولا بترمش سلندري كأنت ترى الله عندما هبوم لازم قول عزيهم نبرجع نحمد مو أنقاه بدك رخيبا مثل توايواتا communicate كنجبر جمرنا لنا مو إتوقعنا أنقاه كل جزء توعينا على لينا خنزار بولوي بأننا أنا لا